السلام عليكم ورحمة الله إخوتي المتابعين أينما كنتم في دولة الجزائر، في هذه التغطية الخاصة بالزوابع الرعدية التي تضرب حاليا الجزائر بشكل ملفت للنظر، وبالتالي سلطنا عليها بعض الأضواء. كذلك الأمطار تهطل في هذه اللحظات على عدة مناطق، منها العاصمة الجزائرية الجزائر، وكذلك المدينة الثانية وهران. أيضا هناك أمطار تهطل وزوابع رعدية تضرب في هذه اللحظات تلمسان وبجاية. هذه كلها تهطل عليها أمطار، أقصد زوابع رعدية. لاحظ هذه اللي ترون هذه الأشكال التي ترونها بالكامل هي زوابع رعدية في هذه اللحظات. لاحظ اللون البرتقالي ومائل إلى الأحمر، هذا دليل على أن الزوابع الرعدية قوية وقوية جدا. هو في هذه اللحظات يسمع فقط صوتها، لكنها غير ملاحظة بحكم الضوء والشمس، ليست واضحة. لاحظ المناطق التي فيها في هذه اللحظات. لن نقرأ عليكم أسماء المدن حتى لا تقولوا أن سطيف طبعا تهطل على. هناك زوابع رعدية بجاية بالقرب منها ويسمع صداها. لاحظ حركة الزوابع الرعدية تبقى حتى الساعة 7، عند حلول المساء سوف تغادر منطقة الجزائر أو مدينة الجزائر، وكذلك وهران تلمسان، وهذه المناطق تبقى في المناطق عند بجاية تكون مستمرة. ولا الدجيف ليست بجاية. الملاحظة دي سوف تخف نوعا ما، لكنها لن تختفي، تبقى موجودة حتى منتصف النهار، لكن تتوغل نحو الجنوب بشكل كبير. تبقى مناطق جنوبية تشاهد فيها البرق يخفق، وكذلك زوابع رعدية هذه الليلة. تبقى حتى ساعة الصباح. البعض سوف تشاهد البرق على أنه متصل بشكل مباشر، بدون انقطاع، لا يكون مفيش فترة ما بين الومضة والومضة الأخرى تقريبا، لأنها زوابع رعدية. لو تطرقنا على كامل أوروبا وكامل، لا توجد زوابع رعدية إلا على الجزائر وبعض أجزاء من تركيا. لاحظ لا توجد أي نوع من الزوابع الرعدية، لاحظ فقط على الجزائر، على جزء على السودان وقليل على سوريا. هذا كل ما لدينا في هذا الفيديو. نتمنى أن ينال رضاكم، وقبل أن ننهي نعيد من جديد نعطي مناطق هطول الأمطار، بما أننا تكلمنا عن الزوابع الرعدية. الفيديو سيكون نوعا ما طويل، لكن تابع حتى تعرف، وأعتذر منكم لأنني لاحظ هطول الأمطار في هذه اللحظات. جنوب وهران، جنوب العاصمة. مهم بعض المناطق تهطل عليها أمطار، بعضها جيد جدا وبعضها متوسط. لاحظ الأمطار كيف تتحرك من الشمال، من الغرب إلى الشرق. هذه الأمطار سوف تكون غزيرة عند الساعة 9 من مساء هذا اليوم. لاحظ أمطار جيدة جدا مبكرة، مع أننا لازلنا في فصل الخريف، لكن أمطار مبكرة على الجزائر. أتمنى أن تكون أمطار خير وبركة على الجزائر. طبعا هذا هو المرصد الأسباني.
نتمنى أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم ورضاكم واستحسانكم إخوتي المتابعين. لا تنسوا دعمنا بلايك ومشاركة الفيديو ووضع التعليق لأي استفسار لديكم. بحول الله دمتم بخير والسلام عليكم.